سلام، أنا الطبيبة أيتا لحية كريمة، طبيبة مختصة في الأذن والأنف والحنجرة، الطب والجراحة التجميلية للوجه. اليوم خيرت موضوع تاع الشخير وتوقف التنفس أثناء النوم. الشخير هو صوت يجي ناتج من عبور الهواء عبر الحلق، وتكون صعوبة في عبور هذا الهواء، دونك يخليك شغل هذيك الانسجه اللي لداخل يفيبريو ويخلي الصوت هذا تاع الشخير. عاده الشخير يكون حاجه امر مزعج برك، ما يخليش بالك اللي يكون معك ما يرقد مليح، مي مرات يقدر يخبي شيء واحد اخر، يقدر يخبي مرض بوكو بلو غراف اللي هو توقف التنفس اثناء النوم. يجوا مرات لي بيرسون يقول لك هاو مسيو كي يكون راقد تحس بلي ماهوش يتنفس، كشغل يتخنق او يجيف، دير ميم هو مرات يكون راقد وينوض كشغل مخلوع باسكو كشغل تجي في الليل. بارفوا تانيت ما كاش كاع هاد لي مانيفيستاسيون، مي تلقاه ينوض صباح ديجا راسو يوجع، ديجا عيان، بالك يدير اكسيدون باسكو جوستومون راهو ينعس في النهار، ينعس يكون يشوف تلفزيون، ينعس يكون يسوق، ينعس كاين مشكل، راهو ما ورش يرقد مليح. فوالا على جل توقف التنفس اثناء النوم. دونك واحد اللي ما يتنفسش في الليل في لا جورني ما يقدرش يكون مليح. ما هي الاسباب؟ اولا لا بلو فريكونت سي السمنه، واحد كيسمن بزاف واش يصرى هادو لي فوا ايريان ويدوز الهواء يرجعوا شغل رقاق باسكو تعمر الحاله بالشحمه، دونك وليو يكون بالك تيو عريض يولي رقيق، دونك ترجع ما تتنفسش مليح، ترجع تشخر. دونك لا بروميير شوز سي السمنه. كاين اللي هكا من عند ربي عندهم الرقبه تاعهم قصيره وعريضه، هذه تاني يشخر. كاين اللي عندهم الفك هدايا يكون صغير ولا راجع شويه للور، تاني تقدر يشخر. كاين اللي عندهم مشكل في الانف، عندهم الانحراف تاع الانف، ولا عندهم اللحمات هادو تاع الداخل يكونوا منفخين، ولا بارفوا كاين اللوزتين يكونوا كبار، اللسان يكون كبير، هذاك لو فوال الحنك يكون كبير. دونك هادو كاع يخلوا الانسان يشخر وممكن واش قلت لك مشكل تاع التنفس. و بوركوا سي امبورطون دو سافوار اذا عندك هذا المشكل ولا لا، باسكو هذا توقف التنفس اثناء النوم يقدر يمد لك لا طونسيون ارتيريال، ولا اذا عندك لا طونسيون ارتيريال ميم تدي دواء ما تقدرش تيكيليبريه. دابا عندنا لي كارديولوج يبعثوا لنا لي باسيون باسكو فوالا لا طونسيون تاعو نعطوه دواء وسا سارونج با، يقدر يدير مشاكل تاع القلب، يقدر يدير AVC، يقدر يدير مرض السكر، ويقدر تاني دير دي اكسيدون. باغ اكزومبل دون سيغتان بيي لي كوندويز لي بوا لوغ هادوك لي كاميون كاع لازم نعرفوا اذا يرقدوا مليح ولا لا، باسكو يقدروا يديروا لي اكسيدون. تو داكسيدون تري إليفي شي لي بيرسون اللي عندهم ان بروبليم دو ريسبيراسيون لا نوي كونت يل دورم. اوغوزمون كاين علاجات. اولا واحد لازم يرقق، il faut ينقص من الميزان، هذا سي لا بروميير شوز. il faut faire du sport، il faut واحد يليفيت ما يتكيفش باش ينقص. لازم تاني لو كان عنده شويه الحساسيه فو با كي بوسير على ميزون باش تاني تنفو يتنفس مليح. ومن بعد كاين طبيا اذا المشكل تاع الشخير هدايا من الانف باسكو منحرف، ولا باسكو كاين لحمات، ولا باسكو لوزتين كبار، لازم جراحه نحو المشكل. و سينو كونت يا با تو سا مالغري تو عندنا شخير وعندنا مشكل تاع التنفس اثناء النوم، لو تريتمون سي سكون ابل لا سيباب. لا سيباب هو جهاز واش يدير، انت دير ان ماسك ويبعث هواء مستمر، وهذاك الهواء كشغل ما يخليش لي باروا تاع الوسمو يتغلقوا، يخليه يقعد مفتوح، دونك انت تقدر تتنفس بيان، تتسرح، ترقد مليح وما تشخرش.